فيها كل الحاجات اللي تقدر تقول يعني تكون ملهمة لأي واحد عاوز يبقى رقم في الحياة ومش عاوز يبقى صفر في الحياة. احنا بنتكلم النهاردة عن شخصية نسائية، والكلام طبعا انا بتكلم طبعا الرجالة طبعا، وبتكلم السيدات عشان ما يقولوش لا احنا بنقدم نموذج اهو. الشخصية بتاع النهاردة اسمها هيلين كيلر. دي شخصية أمريكية، وطبعا اتولدت وكانت طفولتها لحد سنة ونص كانت عادية جدا، وفجأة جالها أصيبت بحمى اسمها حمى قرمزية أو التهاب سحائي، فقدت على أثرها سمعها وبصرها. يعني الحياة بقت ضلمة بالنسبة لها وما عادتش بتسمع أصوات، كأن إنسان حي وجسمه نابض بس هو ميت، لأنه مش سامع أي حاجة حواليه، مش شايف أي حاجة قدامه. ومع ذلك حاولت إنها تبقى حاجة كويسة، وحاولت الأسرة إنها تعلمها، ما عرفوش لحد ما جت معلمة اسمها آن سوليفان. دي بدأت تعلمها تكتب على ايديها. برضو هيلين مش مستجيبة معاها لحد ما جابت لها المية على ايديها وبدأت تكتب لها ووتر يعني مية. هنا بدأت الشرارة الأولى لهيلين، وبدأت تفهم إن كل حاجة لها اسم. هي طبعا ما كانتش عارفة، لأن بقول ما كانتش بتشوف ولا كانت بتسمع، فهنا بدأت تعرف إن كل حاجة لها اسم ولها مسمى. وبدأت القصة بتاعتها وقصة الكفاح بتاعها من هنا، وأصبحت يعني من الشخصيات الكويسة، رغم إن هي نالت من السخرية ما نالت، ومن التنمر من اللي حواليها طبعا بسبب العمى والصمم بتاعها. ومع ذلك انتصرت على كل ده، وكانت أول كفيفة تتخرج من الجامعة. مش أول كفيفة بس، أول كفيفة ما بتشوفش وما بتسمحش، وتخرجت من الجامعة وأصبحت محاضرة ولها كتب بتتباع يعني. وكانت بتتعلم عن طريق الحاسة اللمسية، إن هي يعني تلمس الحاجة عشان تتعلمها. وأصبحت شخصية ملهمة. يعني قدرت تحول بعزيمتها وبإصرارها الضلمة بتاعتها لمعرفة. قدرت تحول الضلمة بتاعتها لنور، مش نور يخصها كمان، نور حوالين العالم، بيشع حوالين العالم، يبقى ملهم للشخصيات النسائية وللرجالة ولكل واحد عاوز قصة كفاح تخطت كل العقبات وانتصرت على كل العوائق اللي قدامها.